الوغ هذا هو لانيكس اللي تيسهل علينا الخدمه واللي تيطلب منا نعمروه في لي زيكزيرسيس اولا في ليكزامان ناسيونال تيكون سو فورم دانيكس. الوغ هذا نفس الهضره اللي كنا تنقولوا حنايا، الخدمه اللي كنا تنقولوا باش كنوصلوا لي زيكريتور كونطابل هي اللي كنديروا هنايا. كتجي بوغ شاك كليون كتحط لي كليون اللي عندك، هاد الكليون شحال كنت كنتسالو، شحال خلص ليا، لا ديفيرونس بيناتهم هي السولد ياك. هاد السولد هذا عطينا تي تي سي ومن بعد جبدوا لينا اور تاكس. حنا كنا كنديروها، كنا كنحسبوا السولد تي تي سي وكنرجعوا اور تاكس باش نحسبوا عليه لا بروفيزيون. عطيني لا بروفيزيون اللي كانت في 2014 وعطيني لا بروفيزيون ديال 2015 باش تقارن بيناتهم وتشوف واش غدير شي اجوستمون. الا كان اجوستمون على اوس ياك قرينا كدير دوطاسيون وإلا كان اجوستمون على بيس كدير ريبريز ياك. في لو كا فاش تيكون الكليون انسولفابل كتعمر هادي لا بيرت، شحال خسرتي اور تاكس وشحال ديال التي في، يعني شحال الخساره ديالك انت وشحال الخساره ديال الدوله. حنا غنشوفوا دابا ايطاب باغ ايطاب كيفاش غنعمر. لو كليون الاول هو كليون جوادي كان كيتسالنا، كنا كنتسالوه 14000 تي تي سي. شحال خلص لينا منها؟ خلص لينا منها 2000. 14000 موان 2000 هي 12000، دونك لو سولد تي تي سي هو 12000. الا قسمتي يا سيدي 12000 على 1.2 غادي تلقى لو سولد اور تاكس اللي هو شحال؟ اللي هو 10000. تري بيان. هاد السيد كانت عنده اون بروفيزيون ديال 1200 في 2014. في 2015 شنو قالوا لي؟ بوغ سولد شنو كتعني؟ كتعني ان الكليون راه انسولفابل. تري بيان، يعني ما كايناش بروفيزيون في 2015. اشنو كنديروا ملي تيكون الكليون انسولفابل؟ اول حاجه كنديروها كنانيوليو لا بروفيزيون. باش كتانيولا لا بروفيزيون كتانيولا اون ريبريز. دونك هاد السيد هاد لا بروفيزيون ديال 2014 غتحط في اون ريبريز حيت حنا كنانيوليو بروفيزيون بريبريز. ومن بعد شحال لا بيرت؟ لو سولد تي تي سي هو 1200 ياك، اور تاكس هو 10000. حط لينا خسرنا 10000 بالاور تاكس، سوا ضرب 10000 في 20% ولا دير 12000 موان 10000 غتعطيك تي في هي 2000. دونك هاد السيد هذا غادي دير لي دو زيكريتور، وحده ديال الريبريز وحده ديال الكونستاتاسيون دو لا بيرت. هادي اور تاكس غتمشي في لو كونت بيرت سور كريونس ايريكوفرابل حيتاش ديجا كان هاد لو كليون دوتو، وهادي ايرا تي في فاكتورو. في الكريدي غدير كليون دوتو او ليتيجيو. دونك كيف ما شفتي ان هاد لو طابلو تيسهل علينا الخدمه بزاف. نديرو لا ميم شوز بوغ لو كليون رفيع. كليون رفيع كنت كنتسالو 8000 خلص ليا منها 2000. شحال بقيت كنتسالو؟ 6000 تي تي سي. رجع ليا عافاك اور تاكس هي غتقسم على 1.2 غتعطيك 5000. حط ليا عافاك هنا لا بروفيزيون اللي كانت في 2014. شوف ليا في 2015 لوبسيرفاسيون. دونك الا لاحظتي هادشي اللي هنايا كامل كيتعلق بلوبسيرفاسيون. لوبسيرفاسيون قال لك بورتي لا بروفيزيون ا 10% دو سولد. تري بيان، يعني كاينه بروفيزيون في 2015. هاد لا بروفيزيون ديال 2015 واش تحسب على 6000 ولا على 5000؟ نرجعو نتفكروا بان لي بروفيزيون كيتحسبوا على الاور تاكس. دونك كنحسبوها على 5000. 10% من 5000 هي شحال؟ هي 500. دونك هنا ما عنديش بيرت ياك. كليون كان دوتو بقى دوتو. تري بيان، يعني خصني نقارن لي دو بروفيزيون نشوف واش غندير اجوستمون على هوس ولا اجوستمون على بيس. مزيان. اشنو قال لي هنايا؟ لا بروفيزيون كانت 800 ولات 500. دونك تنقصات. اش كنديرو اجوستمون على بيس. باش كنديرو اجوستمون على بيس كنديرو بريبريز. تري بيان، يعني هنا غادي تكون ريبريز ياك. شحال لا ديفيرونس بين هادوك جوج؟ هي 300، يعني غتكون عندي اون ريبريز ديال 300. من بعد لا كليون تريهام كنت كنتسالها 9600 ما خلصات ليا والو. دونك باقي كنتسالها 9600. الا قسمتيها على 1.2 غتعطيك 800. ما كانتش عندها بروفيزيون في 2014 ياك. وفي 2015 شنو قال لك؟ قال لك بيرت استيمي ا 20%، يعني 20% من لو سولد. واش من لو سولد تي تي سي؟ لا، من لو سولد اور تاكس.
800 الا ضربتيها في 20% غتعطيك 1600. كليون كان اوردينير ولا دوتو كنديرو دو زيكريتور ياك. الغوكلاسمون هادي خاصك تعقل عليها حيت الغوكلاسمون ما تيكونش هنايا في هاد لو طابلو انيكس. دونك خاصك ملي توصل شي واحد فيه غوكلاسمون تنوطيها في البرويون ديالك باش تعقل عليها ما تنساهاش. ما كانتش بروفيزيون في 2014 ولات بروفيزيون في 2015. شنو كنديرو ليها؟ كونستاتاسيون. باش كدوز الكونستاتاسيون كدوز بأون دوطاسيون. شحال لا دوطاسيون؟ هي 1600. وبيان سور ما كايناش بيرت. ومني كتجي في الاخر اشنو كتشوف هاد لابارتي اللي عندك هنا كتعطيك شحال غدير من اكريتور. هنا غادي نقول لك اسيدي غادي ندير 3 ديال لي زيكريتور. وحده غادي ندير فيها اون دوطاسيون، غنديبيتي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركولون، ونكريديتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي. سميتها هادي كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون سور لا كليونتري. من بعد غادي ندير ندير دوزيام اكريتور اللي هي ديال الريبريز. داكوغ فيها annulation de la provision sur Jawadi ou ajustement à la baisse sur le client raffaire. Débiter provision pour dépréciation du client et contrat attaché. On crédité reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. On va l'écriture de la perte. Débiter perte sur créance irrécouvrable. État TVA facturé. ou le crédit client d'auto ou litigieux. هادو الثلاثه اللي باينين عندي في الطابلو. بيان سور نوطيت وحده في البرويون اللي هي شنو اللي هي لاجوستومون اللي هي لو روكلاسمون. ندير ليكريتور ديال الروكلاسمون. دونك هادشي هو اللي غادي نحاول ندير دابا تو دو سويت. الوغ كيف ما لاحظتي هنا مسحت لابارتي اللي ما عندي ما ندير بها. اول اكريتور غادي نبدا بها باش ما ننساهاش هي الروكلاسمون ديال لا كليونتري. هان ديريكتومون غادي نجي غنديبيتي كليون دوتو ou litigieux. ونكريديتي كليون. شحال قلنا غنديرو الروكلاسمون بلو سولد تي تي سي اللي هو 9600. الروكلاسمون ديما تيدوز بلو تي تي سي. روكلاسمون دو رهن. شحال باقا دابا من اكريتور؟ باقيين 3. الاكريتور الثانيه بدا بلي بغيتي، ماشي ضروري احترم شي ترتيب. الاكريتور الثانيه غنبدا بها انايا ديال 61964. Provision, dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation de créance de l'actif circulant. On a provision pour dépréciation du client et compte rattaché. شحال قلنا 1600. 1600 هذه constatation de la provision sur rien. من بعد ندوز ليكريتور ديال الريبريز. Provision pour dépréciation du client et compte rattaché. Reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. عندي 1200 زائد 300 هي 1500. وفي اللي بالي حدد حيت عندك جوج. كتب لي بان سيدي راه annulation de la provision sur le client جوادي et ajustement à la baisse de la provision sur le client رافيل. من بعد بقات ليا ديال لا بيرت. غادي ندير 61 82 perte sur créance irrécouvrable hors taxe اللي هي 1000 اللي هي 10000. 44 55 état TVA facturé. ب 2000 و client douteux ou litigieux. excusez-moi راه زاحمت هادشي هذا غير باش يكفاني فيهم كاملين. دونك فوالا لي 4 زيكريتور ديالنا. وكيف ما شفتي بان الطابلو انيكس الي تري سامبل. خاص غير تركز ترد البال حيت نفس الخدمه اللي كتقول انت فيربالمون هنا كتنظمها في الطابلو وهو كيسهل عليك العدد ديال لي زيكريتور. ردوا البال مع حاجه وحده هما لي زيكريتور ديالاش
ديال لي ريكلاسمون هادوك تبقى عاقل عليهم تكتبهم في البغويه وتبدا بهم هما الاولين باش ما تنساهمش. فوالا سي لو تو بور لي كريونس كليون. اون سو retrouve ان شاء الله في اون اوتر فيديو.